بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكل الملتحقين الجدد. مرحبا بكم في قناتكم قناة الناقد. اليوم غادي نتحدثوا على موضوع خطير جدا. الأمر يتعلق باختطاف رجل أعمال بمدينة البوغاز طنجة. فقبل ما ندخل في التفاصيل نرجو أنكم تشتركوا في القناة وتنخرطوا فيها، كذلك ما تنسوش الإعجاب بالفيديو إذا راقكم بالطبع والبارطاج على أوسع نطاق. وندخل في صميم الموضوع. تعيش مدينة طنجة هذه الأيام على واقعة خطيرة جدا لم يسبق لها مثيل. أنا كرجل أمن سابق عشت في طنجة وعشت بزاف ديال الأحداث اللي كانت خطيرة وخطيرة جدا، لكن هذا الاختطاف من مدينة طنجة ما عمرني عشته إلى أنني سمعته في هذه الأيام القلائل. فشنو وقع في طنجة؟ اللي وقع في طنجة أنه واحد رجل أعمال تم اختطافه من أمام العمارة اللي فيها الشقة ديالو. فحسب ما تناقلته مجموعة من المنابر الإعلامية فإن عملية اختطاف المعني بالأمر كانت قبلها عملية ديال الترصد، ترصدوه مدة لدرجة أنهم طفوا الإنارة العمومية 24 ساعة قبل عملية الاختطاف. قبل ما نرجعوا شنو كتقول الزوجة ديالو، شنو تيقول الأخ ديالو ولمن كيوجهوا الاتهامات، فغادي نقول لكم بأنه سبق للضحية أن تعرض لمحاولة الاعتداء باستعمال السلاح الناري، أي محاولة القتل. أما فيما يخص الرواية ديال الزوجة ديالو فكتقول أن الزوج ديالها قال لها قبل ما يتخطف بأن لو وقعت لي شي حاجة فهؤلاء هم صحاب دعوتي. الشقيق ديالو اللي جا من الريف لطنجة كذلك كيوضح نفس الرواية. هاد الناس هادو اللي متهمين من طرف زوجة المختطف وشقيقه، فما يروج على أنهم لهم مبلغ مالي هام جدا يعد بمليارات السنتيمات، وأن هذا المختطف كان ضالع في العملية. لحدود اللحظة الفرقة الوطنية انتقلت إلى مدينة طنجة، كذلك تمت الاستعانة بعناصر مجربة من ولاية أمن الرباط من أجل إيقاف الجونات وكذلك تحرير المختطف، هذا إذا كان لا زال على قيد الحياة. لحدود الساعة مازال ما كاين شي جديد في الموضوع. هنا غادي نطرحوا مجموعة من علامات الاستفهام. أولا، ما جاء في المنابر الإعلامية على أن عملية الاختطاف كانت مسبوقة بأن الإنارة العمومية في المنطقة اللي كيسكن فيها هو أو في الشارع اللي كيسكن فيه في الإقامة ديالو سقطات 24 ساعة قبل. فواش هاد الشيء هذا محركش الشك والريبة عند الزوجة وعند الزوج ديالها أنهم يتساءلوا لماذا تم قطع الإنارة العمومية؟ والسؤال علاش ما توجهش حينئذ للأقرب كوميسارية اللي يشكي فيها ويبوزي فيها البلان ديالو، خصوصا أن الكاميرات ديال المراقبة كيشدوا حركة غير معهودة ديال الجونات ديال الفاعلين اللي مجرد أنه حبس السيارة ديالو كيقتادوه السيارة ديالهم اللي هي سيارة عادية وكيديوه. هذه مجموعة من الأسئلة ممكن نطرحوها حنايا. علاش الزوج أو الزوجة ملي تقطعات الإنارة يعني وهما عارفين أنه سبق ليه ملي كان راجع من تطوان كانوا غادي يقتلوه بالأسلحة النارية، علاش ما قدموش الشكايات ديالهم في الموضوع؟ على الأقل يتصلوا برجال الشرطة. لو أنهم اتصلوا برجال الشرطة وقالوا بأن كيحسوا بشي حاجة مشتبه ليه، خصوصا وأن الزوج سبق له وضع الشكاية ديالو، فكانوا يجوا عناصر الشرطة إبداك الجونات ما يقدروش يبقاو. في جميع الحالات الجونات غتبان لهم السيارة ديال الشرطة غادي يمشوا بحالهم وما تمش عملية الاختطاف. هذا سؤال. السؤال الثاني، علاش ما تمش القبض عليهم هاد الجونات هادو او المتهمين بعد الشكاية اللي وضع الزوج؟ واش الزوج الوقت اللي تعرضوا ليه في الطريق وضع الشكاية بهاد الناس هادو تهديد السلاح الناري ومحاولة القتل اللي قالك النجاة منها بأعجوبة، ولا ما وضع الشكاية؟ على الرغم من أن الراجح أنه وضع الشكاية، فواش تحركات المصالح الأمنية للبحث؟ لأن هنا قضية سلاح ناري، وأنتم تعرفون أن السلاح الناري في المغرب راه ملي كيتذكر السلاح فردي ولا جويجة ولا خماسية ولا راه ما كيكونش الضحك، راه جميع العناصر الأمنية كتتحرك وكتكون على أهبة الاستعداد وكتكون بري بأنها دير لاريستاسيون ديال هاد الناس هادو. فسؤالنا حنايا هنايا، واش علمهم أن هاد الناس عندهم أسلحة نارية؟
وبان هاد الناس كانوا باغيين يصفيوها ليه. واش علم البوليس الوقت اللي تفضوا؟ هذه مجموعه من الاسئله كنحاول نطرحها الى حين انه يبان شي جديد. اقول لكم السلام عليكم، الى الملتقى.